خلينا نبدي، انت ك turban وانا كحجاب عادي. انت ك turban شنو المشاكل اللي تصير لك؟ مثلا مرات الاحظ هواي بنات شعرهم من يلفون الحجاب منها ما يكون مرتب كل الزين. شنو تسوين على مود هيك ال turban مالتك مرتب؟ هي خلينا نقول tips اثنين مهمات، انه شلون يثبت الحجاب وشلون يبقى يوم طويل وشلون ما يطلع الشعر وما يتزحلق. اول شيء شلون ال form مالته يصير وشلون حتى يثبت. أنا استخدم يعني اللي اسويه وصار سنين هيك اسويه وابد ابد يعني ما يتغير، او انه ما يتزحلق. خلينا نقول انه البس شال خفيف جوا ال turban. تقصدين الحشوه يعني مال ال turban؟ بالضبط، ما البس قراصه مثل ما يقولون او حشوه او فد شيء، وانما شال خفيف الفه كانما turban صغير واسوي هاي الربطه بحيث انه يثبت خلاص، ويبقى هذا الشال اللي احطه، اذا شال او اذا ربطه، حتى الربطات الستن تتزحلق تصير، بس بهاي الطريقة ما تتزحلق ابد، انه اثبته. وشلون اثبت الشعر؟ جل، هذا السر. اي، احط جل يعني بهاي المنطقة وبهاي المنطقه، وبعد اليوم يعني خلينا نقول من وراء والمكانات اللي ممكن يطلع من عندها. من هي بس هنا لا، من فوق لا، خلص انه ثابت لانه already انا ثبتته بالشال. احنا كشيله طبعا يختلفون من بنت للثانيه شلون يثبتون حجابهم، بس حسب نوع القماش. مثلا اذا كان القماش stretch او قطن، هو هذا يكون اصلا ثابت اكثر، اي. وصحي اكثر على مود من نلبس الباندانا او ال cap وتصير طبقات. بس مثلا مثل نوعية الحجاب اللي انا لابسته اليوم، اللي هو الجرجيت او الشيفون، هذا ما يثبت، لازم cap جوا. لازم، إيه. فال cap هو الحل. نفس الشيء، هو نفس الشيء ويا ال turban. اذا كان هذا القطن ممكن انه ما تلبسين جوا، بس راح ال form راح يختلف، يعني هذا الشكل هيك، إيه. راح يختلف. التراشي، اني قلت لي فد معلومة قبل شويه، بحد قلت لك صدق ما منتبهت. شلون تخلين التراشي؟ التراشي همينه هواي بنات يسالوني شلون تراشي تحطيها تلبسيها شلون. هو أنا قبل كنت ألبسها عادي، بس تعذبني وما تطلع كلها، وخاصة يعني هي تراشي تلبس على الإذن. بالضبط، وأكو هم الصغار شايفتهم اللي هيك تجي مثل اللزق، ما تطلع بال turban. فحاولت انها البسها، ادخلها يعني يا اما بالشال نفس ال turban او القطعة اللي جواها اللي انا لابستها. وخلص، وما احس بها اليوم كله. يعني هسه انت مخليتها بالضبط؟ انا هسه بالضبط، اي. يعني هسه انا مو لابسه جوا، خل اراويك، مو لابسه جوا، ما اعرف هسه اذا مبين. تخليها بالضبط على الربطه. بالضبط. على البندانه اللي جوا. هنا حتى وبعدين تثبت. اغطيها هو الشال اللي انا لابسته، يعني كلها تبين، هذا الحلو بيها.